يقول بقلبي ما اخليك. بدقة تاذيك. دقاته تاذيك بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. الله الله. هذا الدار خافا تظن وتقول يكسرني فرقاك. ايه. قطرة جبين وطاح من قلبي ملقاك. الله. تنشدني كل مصباح روح على خلها، ميت عدل زعلان حاير شقل. الله. اش عطلك شبطك مو عادلك هذا، ياخذني راي عليك ويردنا الافراط. الله. الله عليك. ايش عطلك ايش عطلك؟ اش عطلك شبطك مو عادلك هذا، ياخذنا راي عليك ويردنا الافراط. الله الله. روح بسبب فرقاك صار لها موده، وهي تلبس صباح العيد دشداشه سود. لا يا الله. مشتاق. لا نعيدها الله الله سيد، نعيدها الله. سيد. روح بسبب فرقاك صار لها موده، صار لها موده، تلبس صباح العيد دشداشه سود. مشتاق اروح عليك شوقم لبنها، ما فطمته ومعتوت عت من حضنها. الله الله سيد. من كثر سيد لا نعيد سيد، يعني لازم نتوقف. خادمك. لا لا. مشتاق اروح عليك شوقم لبنها، ما فطمته ومعتوت عت من حضنها. الله. من كثر ما ملهوف قلبه على ملقاك، ياخذنا شوف الناس تشانت وياك. الله. حكت رجل. الله. الله عليك. حكت رجل رفعين ذن نعرفهن، حكن الدليل عليك وبتو ترفهن. يا رب اريد انخاك حقق لي بس هاي، وهي بلكن تقصر الليل كلش قصة وياك. الله. الله عليك ابو الاكبر. مال شلون مال ابن ابنها شلون؟ كبرت. يرحم والديك. وحده وحده. كبرت. كبرت او يلعب قام يمها ابن ابنها، يعني صارت جده. طبعا. كبرت. كبرت. اي. او يلعب قام يمها ابن ابنها. اي. بس والله عندي تقول زعطوطه كان. وين الله ويقولون ردها الخذاه. شو تسوي؟ وين الله ويقولون شو تسوي عليك الله؟ ردها الخذاها اخذها لو 20 جاهل وراها. شو هالانتماء صح والوفاء. صح ما وفت وياي بس ما خنتها. صح ما وفت وياي. صح ما وفت وياي. أي. بس ما خنتها. بس ما خنتها. ما قدر الله تصير اصبر لبتها. المهم من ريحتهم. ريت الله لا يعطيك يا الماخذ هواي. اي والله. ما كفتك نسوان الدنيا بس هاي، كل من سعب فرقاك. ريت الله لا يعطيك. ريت الله لا يعطيك يا الماخذ هواي. ما كفتك نسوان الدنيا بس هاي، كل من سعب فرقاك لو عندي حوبه. شو يسوي؟ ريته بعمس وتكون ويظل شبوبه. اوف. كل من سعب فرقاك ريته بمرض كون، لا ينشفى ولا طاب مثل اللي يطيبون. انا بخدمتك يا اخي موجور سيد، كلش موجوع. القلب بس للبي. شلون؟ القلب اي بس للبي، سديته للموت. القلب بس للبي. بس للبي. اي سديته للموت. القلب بس للبي، سديته للموت. مو شقه للايجار ياهل يجي يفوت. بالله الكريم صحيح. القلب بس للبي، عف واكتفى وكف. شو السماكه العظيمة هاي؟ شو السماكه العظيمة؟ القلب بس للبي، عف واكتفى وكف. عف واكتفى وكف. بس رح لبي له هواي دلال مو وصف. ما يشيل هواي. القلب بس للبي والباقي خطار، قسمه وصفت له هواي والغيرة ما صار. وانا خادمك ابو الاكبر. هذا الدارم. شو نسوي؟ شو نقول؟ هاي خدمتك أبو الطراقية. الأكبر. جمال جمال ذا. والله منين نقول الله؟ الله هذا يحفظك. الاختصار. الله يوفقك. الله. حقي او قلت ما اريد، حق شارخ هو. شلون؟ حقي وقلت ما اريد. وقلت ما اريد. اي. حق شارخ هو. هسه المصيبة النوب ما راضي هو. لا يا الله. كون لك حق وتريد حق اقعد وياي. كون لك حق وتريد حق اقعد وياي. لا تقعد ويا الناس وتذمني بكفاي. لا هذا كبير. هذا جوابي. عيد عيد يرحم اهلك. كون لك حق وتريد اي. حق اقعد وياي. لا تقعد ويا الناس وتذمني بكفاي. يخليك شجاع، واجهني وخذ حقك. الله الله الله. خالد. فانا اقول له استحقرك منا وهيك الاقيك. شلون سيد شلون؟ استحقرك منا منا وهيك الاقيك. مو زعل لكن راح حق قدرك الطيب. اوه. اي بقول لك. اوه. استحقرك. استحقرك منا وهيك الاقيك. مو زعل لكن راح حق قدرك الطيب. قال انت نام ارتاح. اي. انا ببدالك. كفو. فرهد حلاله وقال باقه وحلاله. الله. شفته بحلاله. لا لا من رخصتك من رخصتك. شلون قال؟ قال انت نام أقول له ارتاح. استحقرك منا وهيك الاقيك. مو زعل لكن راح حق قدرك الطيب. قال انت نام ارتاح انا ببدالك. فرهد حلاله وقال باقه وحلاله. مع الاسف. شفته بحلالي يحوف بس ما قلت حاف. فشل اشهر المحتاز والله انا ما اخاف. المثلي. لا سيد لا عليك. لا. حلو حلو. الله عليك. الله. المثلي. لا نعيده فدوه. شفته بحلالي يحوف بعيني بس ما قلت حاف. فشل اشهر المحتاز والله انا ما اخاف. كفو. المثل ما ينباق مو خاملاني. بس امنت بالضاق من الحب مكان. اكل زاد وباق. الله سيد محمد. المثلي مو ما ينباق. خاملاني. مو خاملاني. مو خاملاني. واعي. بس سمنت للضاق من الحب مكان. يا اخي غير الملحد غزر. مو ملحة مد يمناه وطيته يمناي. مو ملحة. مد يمناه وطيته يمناي. من هول هذا اليوم مغزره وياه. قالت له شا وين اهل هالخيل؟ البل خذوها. الله اكبر. بعد الفزع شي يفيد لا عقروها. راح تتزوج. لا خذونا انا بعد. قال هم ودوا لها. شا وين اهل هالخيل؟ شا وين اهل هالخيل؟ البل خذوها. بعد الفزع شي يفيد لا عقروها. قال هم ودوا لها هذا المرسال. قال هالحادث انه يفوز. كفو. الحادث انه دم للركاب يصير واخذها منه. كفو والله. ودخته بمكانها واخذها. الله. بس نوبات احنا نشيل لنا آية. اي. ونوبة نحط لنا خضرنا. اي. ونوبة يعني. نعم. قضايا اللي تبعد اي اعتقادنا وايماننا. والفي يقول. اي. بيت دارم من الديوانية يعني من موروث الديوان. يقول والفش كثر حساد يتحاسدون لكن زراق العين يشقف هدوم. لا آية ولا خضرمة. هو عينه خضرمة. عينه خضرمة. نزار قباني هذا يقول الصمت في حرم الجمال جمال. اكو بيت لا رحمة لوالديك. يقول والفش كثر حساد يتحاسدونه. والفش كثر حساد يتحاسدونه لكن زراق العين يشقف هدونه. عينه خضرة ابو الاكبر. يقول قباله والشمات فرست نديهم. مع الاسف. لا شاقف ولا قال هل الله بيه. صلاة طب حاجز احكي لك حكاية، يقول هل الله. لا يرضى يمشي وياي، لا يرضى عافه برطم يمن يندار عمره على شاف. ابو كرار راد له مو حلقة، حلقات. حياتنا بعد قروننا، بعد قروننا، بعد قروننا. شاعر راس يقول سو درب للمزيون. عافية والله. بجدامه جنجول. جنجول. سو درب. سو درب خروف على الدرب. اي واضح. سو درب للمزيون بجدامه جنجول. بجدامه جنجول جابنا تشيكو وشاك طقات الحجول. يقول قمت انشغ بمكفاه ويلي الله ودموع طشله. قمت انشغ بمكفاه. قمت انشغ بمكفاه ودموع طشله. ما ندري بالرجال من يبكي فشله. كاظم بلال الله. يقول دق روحي ابو الاكبر. اسمع ابو روح، شوف الدقة بالموضوع. الله يقول دق روحي كحلة عين لعيونك ودير. نص قلبه مروة عاج نص مكحله يصير. انت زامط بيه. اي. وتخيريت بايعني وانا بماي وش اشتريت. كنت زامط بيه وتخيريت بايعني وانا بماي وش اشتريت. المثل ما ينباع. انا اشهد والله. الله يحفظك ابن عليك. المثل ما ينباع برنه وعتيجه. الله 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 عليك. المثل ما ينباع. المثل ما ينباع برنه وعتيجه. برنه وعتيجه ما تنوكل بس شوف وش تقضي ضيجه. ايست والمايوس منه شمعزه. مو حال حال الناس العزيز. ايست والمايوس منه شمعزه مو بطر بس مجبور فص عينه بز. الله. داس على قلبه وراح. داس على قلبه وراح. ابو الاكبر داس على قلبه وراح بس برضاتي. الله. ما احب بشر كذاب يبقى بحياتي. الله. جبت العمر ناعور اترس وبدي. عافية. بس من يزود الخير عد ربعه ودي. الله. خلصت عمري بماي وجه اغسل وجوه. الله اكبر. الله الله سيد محمد. الله. والضايق اني يصير عد ربعه مكروه. الله. ربعي اش كثر عانيت من ردت لمهم. التموا وظليت بس المذمر. الله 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 الله. بهم ما هميت الهمني بس ها. شني؟ طحت بربع لا شور عندهم ولا راي. مع الاسف. للاسف. بالزلم بالك يوم تغرك اشكال. بالزلم بالك يوم تغرك اشكال. هواي كرجي يجيل بس كنا رجال. انا بخدمتك ابو الاكبر. احسب حسابك. خاف يوم امشي عنك. احسب حسابك خاف. احسب حسابك خاف يوم امشي عنك. ما ارد لك اني يصير نتاجي منك. الله الله. هواي واعدناك. هواي واعدناك بس ما مشينا. بس والله من نروح ما تلتقين. الله. خاف لك نية تعود يوم من الايام. كسر اللي بينه وبين وصلك كسر جام. لهنا واقول لك روح وانساني وانساك. خوش. واعذرني خافا يوم جل زل جدم ما شاء. الله. لحنا واقول لك روح وانساني وانساك، واعذرني خافا يوم زل جدم ما شاك. لا تظن راح يعود مايك لمجراه، احنا اليزل ويعيل ويانا ننساه. هاي مكافف من الاخير. اي كان يزل وياك ابو. زين سيد الامانة، هذا الشخص المخاطب تعبك؟ ابو الاكبر، المواقف المخزيه اللي تعبتني، مواقف المخزيه. انا قلت له سولفت يم بتليل دقاتك وياي، سولفت يم بتليل دقاتك وياي، دقاتك وياي، قالت الحقين قال انا اشرف هواي. سيد خلينا نسمع بعد فتوى، انا ما اريد اسال. اقرا لك قصيدة. يلا. طالت غيبتك وعيوني تهمل دم، بس وداعتك لعيوني ما مهتم. اهم لشوفتك شوف العيون يهون. الله. المحتام هين بس المعلم اذا حن، يعتقد حتى النجم يلاح يركض على السراب العاشق وملهم. الله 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 سيد محمد، الله. عشقتك وانت تدري العشق عند اخبار، لا غمض جفن بفراقك وسلهم، وظل مناطرك وقت دب صبر ايوب ردا باسمك على اليمر لو سلم. عليكم مهجتي وشوق وهواي، فلان خلي الما فهم معنى العشق يفهم، وحقك وانت تدري ايش قد علي غالي. الله. بعد غيرك بشر لا تظن يا حلالي. وحقك، وحقك وانت تدري ايش قد علي غالي، بعد غيرك بشر لا تظن يا حلالي. لو ان يتربع ويقعد وسط بالي، تظل انت الوحيد الما الك تالي. يا نشوة روحي يلبيك العقل سالي، لسوي الما يدور ببالك وبالي، واصير اول بشر محتفي بشتالي، وبريك وبرنت وما الك بيها. الله. وبريك واصير اول بشر محتفي بشتالي، وبريك وبرنت وما الك بيها. واقف بين كل الناس واحكيها، واقول لهم انا جيته او قلت له خلهاك، لا حاسب لا فرقه ولا التاليها. مدرينا انهجر عبالي كل شي يدوم، ما كنت اظن قصة هجرك ارويها، ولا كنت اعتقد هيك الفراق يطول. كانت عشرة حلوة بكل معانيها، بقت بس الصور، بقت بس الصور والذكريات وياي. احرمص للصور بلك الله يهديها، تحاكيني ولو حكي الصور نظرات، وانا يا هجرك هيك قاضي. سلامتك ولك. شو الاحساس الحلو. الله عليك. اي سيد، اي سيد، اي سيد. تنشد على الحال جيوبه خلاي. خلاي. لا تنشد على الحال، الله لا يخليهن سيد. جيوبه خلاي، لكن وحق عيناك حسبت وقت هاي. احنا موجودين ابو هاشم. نعم منك. ما عندي مثل الناس، صح جيب خالي ينقص يزود الماء يتشالي تشالي. الله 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 سيدنا محمد. شنو الدول ماصوب؟ اي للحالة حالي محزم وشادود بس شف خالي. الله مال الام، مال الام يرحم والديك. كون العمر يندار لمر ددير، لمر ددير، واخذ سنين الضيم وترد زغير. ابو الاكبر انا ابراهيم ما راح يرخصني، بس اريدك على ابراهيم يرخصني، عندي موضوع اريد اقرا عنه فما رخصتك. على القبر. واحكي وياك، تسمعني لو لا؟ قوم انت عزرايين، انا امشي وياك. امر الله بس ما كان يطرى على بالي تندفن والتابوت الردة خالي. الله. بامر الله ملك الموت عرج وجع عليك، ما يرهم الهبدال شا بدلت بيك. كون القى ملك الموت واقعد وحاكي، حتى لو ملك مندوم عليك اخليه ينشدني الدفان شو دامك هنا، ما يدري بالمدفون دلال وياه. سلامتك ابو الاكبر. الله سيد. الله.